السلام عليكم ومرحبا بكم في الدرس الاول من سلسله الفورماسيون اس كيو ال نيفو 1. هذا الدرس ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش يمكن لينا نكريو اون باز دو دوني et une table via PHP MyAdmin et en même temps via le Hedi SQL. donc ما نضيعوش الوقت وندوزو لا براتيك tout de suite. donc على بركه الله. اذا نمشيو للوامب ديالنا اللي غادي يكون ديجا ديماري، سينو الا كان عندكم بالحمر ما لكم الا تكليكيو على restart all services ولا start all service. دونك الا كان عندكم بالخضر نمشي سيرو بي اش بي ماي ادمين، لونسيو بي اش بي ماي ادمين اولا سيرو النافيغاتور ديالكم وما عليكم الا ديروا هنايا لوكال هوست سلاش بي اش بي ماي ادمين. فوالا هذا هو بي اش بي ماي ادمين تيلعب الانترفاس ما بين ليوتيليزاتور اي لو جيستيونير دو باز دو دوني اللي هو الاس جي بي دي ماي اس كيو ال. دونك نتوما في الاول ما يعطيكمش هاد لي باز دو دوني كاملين، يعطيكم هادشي فيت خاوي، غتمشيو تكليكيو على باز دو دوني ومن بعد غادي ديرو هنا ان نون ديال لا باز دو دوني. هنا دابا غنديرو لا كرياسيون د لا باز دو دوني. لا باز دو دوني اللي غنخدمو بها نسميوها باغ اكزومبل فورماسيون تيري اس كيو ال وهنا نديرو كليكي سور كريي. فوالا غادي تلقاو هنايا لا باز دو دوني ديالنا فورماسيون اس كيو ال. كيما قلت لكم نتوما ما غاديش يكون عندكم هاد لي باز دو دوني كاملين، غادي تكون عندكم غير فورماسيون تيري ديال 8 اس كيو ال. دونك لا كرياسيون د لا باز دو دوني درناها مانيوالمون، غادي ندوزو ونديرو حتى لا كرياسيون ديال اون تابل مانيوالمون. باش نكريو اون تابل في هاد لا باز دو دوني ما علينا الا نكليكيو على لو نون د لا فورماسيون ديال لا باز دو دوني. فوالا هنا غادي نديرو لو نون ديال لا تابل غنسميوها باغ اكزومبل بيرسون. لا تابل اللي غادي يكونوا فيها لي زانفورماسيون على لي بيرسون. شحال خاصنا يكون عندنا من كولون في لا تابل بيرسون؟ باغ اكزومبل بيرسون بغينا نجيرو فيه لو نون لو برينون اي لاج، وكذلك يكون عنده ان نيميرو. النيميرو اللي تنفرقو ما بين بيرسون و بيرسون اللي غادي نسميوه من بعد البريماري كي او لا كلي بريمير، غادي نشوفوها ان شاء الله من بعد. دونك كيما قلنا خاصنا 4 كولون ولا 4 شو. كليكون سور اكزيكوتي من بعد بي اش بي ماي ادمين تيجينيري لينا 4 كولون هما هادو. كيما قلنا بان اللون ديال لا كولون الاولاني غنسميوه اي دي باش نيدونتيفيو شاك بيرسون. Le nom تاع la colonne الثانية غنسميوها le nom. La colonne la troisième colonne نسميوها prénom et la dernière غنسميوها âge. بالنسبة للidentificateur سيكون de type entier، غيكون un numéro donc غيكون de type integer. بالنسبة le prénom le nom غيكون varchar يعني قد يكونوا فيه des caractères et قد يكونوا فيه des numéros. La même chose pour le prénom. l'âge خاصو يكون entier نون انسيني. دونك هادشي كامل اللي تشوفوه هنا غادي نشرحوه ان شاء الله اون ديتاي، غير دابا خاصنا ضروري ما نكريو اون باز دو دوني اون تابل يمكن لينا نخدمو عليهم اولا يمكن لينا اكزيكوتو فيهم دي كويري اولا دي روكيت اس كيو ال. اوكي دونك هادشي كله تنديرو دابا مانيوالمون، من بعد ان شاء الله في لا فورماسيون غادي نديروه بالكود. دونك كليكيو على سوفغاردي. هنايا ضروري ما خاصنا نديرو لا تاي ديال شاك شون. باغ اكزومبل ايدونتيفيكاتور شحال خاصو يكون فيه من كاركتير؟ دونك سوبوزون نديرو فيه 8 شيفر. لو نون نقدرو نديرو فيه 50 كاركتير، لا ميم شوز بور لو برينون. لاج مكاينش شي واحد غادي ديباسي باغ اكزومبل 100 عام ولا 992 عام، دونك نديرو 3 شيفر. دونك كليكيو على سوفغاردي. Voilà, la table ديالنا تكريات avec succès، ها هي سميتها personne. دونك هاد personne normalement il est vide، دونك خاصنا ضروري ما نديرو فيها دي insertions باش نقدرو مانيبيليو ونديرو فيها دي requêtes SQL. دونك غنحاول نديرو انسيريو فيها دي زانفورماسيون اولا دي دوني. دونك غنمشيو نكليكو على انسيري. دونك هنا غادي نحاول ندير دي لين دي دوني هكذا بيدون باش نقدروا اكزيكوتي دي روكيت اس كيو ال. باغ اكزومبل ليدونتيفيكاتور الاولاني ديال لا بيرسون الاولاني غيكون هو 1، لو نون ديال لا بيرسون الاولاني نسميوه ابراهيم، لو برينون هو محمد، لاج نديرو ليه باغ اكزومبل 30 ans. لا ميم شوز بور لو دوزيام خاصو يكون نديرو فيه 2، ليدونتيفيكاتور هو 2، لو نون نديرو هو سمير ولا نديرو حمداوي، وفي لو برينون نديرو كمال. لاج نديرو ليه 32 ans.
cliquez sur exécuter. Donc les lignes راهما تانسيراو ليا غنمشيو نكليكو على افيشي باش نشوفو لي دوني اللي كاينين دابا عندنا في لاتابل ديالنا اللي هي سميتها بيرسون. ها هي لو نون دو لاتابل. دونك لي زانفورماسيون انا لي دوني كاين هما هادو: ابراهيم محمد 30 طون وحمداوي كمال 32 طون. دونك هذه الطريقه اللي نقدروا نديرو باش نكلينا نكريو اون باز دو دوني اون تاب فيا بي اش بي ماي ادمين. هادشي كله درنا كما قلنا مانيولمون، مي غنقدروا نيكزيكوتيو هادشي ان شاء الله بالكود وليني من بعد. دونك كانت هذه الطريقه ديال بي اش بي ماي ادمين. نمشيو نحاولوا نديروا هادشي هذا بالهيدي اس كيو. غتشوفوا تري سامبل كو بي اش بي ماي ادمين. دونك نورمالمون غادي تكونوا ديجا انستاليتو الهيدي اس كيو ال. غادي يعطيكم هو هذا الايكون ديالو. اوكي دونك غنكليكيو على اوفرير. يعطينا لي باز دو دوني اللي عندنا. نتوما في لوكاد ديالكم غادي تلقاو اون سول باز دو دوني اللي هي اللي كرينا دابا تو تالور، هي فورماسيون اس كيو ال. الا حليناها غنلقاو لا طابل ديالنا اللي فيها بيرسون اللي فيها لا ستركتور اللي درنا الاي دي لو نون برينون اي اج. الا كليكيت على لي دوني غيعطينا لي دوني ديالنا. دابا غادي نديرو هادشي هذا، نحاولو نسوبريميو هاد لا باز دو دوني وغادي نديروها عاوتاني من جديد بالهيدي اس كيو ال. دونك باش نكريو اون باز دو دوني بالهيدي اس كيو ال علينا الا نمشيو للوكال هوست نكليكي سور كري نوفيل باز دو دوني، وهنا نديرو لو نون ديالها هو فورماسيون تيري اس كيو ال ونكليكون سور اوكي. من بعد غادي ندير غنمشي لاباز دو دوني نحاول نكليكي على بدغوات وندير كري نوفيل تابل. هنايا غادي ندير لو نون ديال التابل هو بيرسون، وهنايا نكليكي على اجوتي ونديرو لو نون ديال لو شون الاولاني اللي غيكون انتيجر. لا تاي قلنا غتكون هي 8. من بعد نكليكي على اجوتي ندير لو دوزيام كولون لو دوزيام شون باردون ولا دوزيام كولون غادي يكون في varchar غندير فيه 50. لا ميم شوز بور لو برينون غادي يكون varchar et le dernier colonne غتكون هو age كما قلنا ويكون integer. غنكليكيو على integer وبلاصة هنايا 50 باردون هنا غنديرو 3. اوكي دابا علينا الا نكليكي على enregistrer et tout simplement تلاحظوا هنايا la table personne a été ajoutée avec succès. alors pour نديرو هادوك اللي درنا قبيله. باغ اكزومبل الاي دي غيكون هو 1، لو نون غيكون هو إبراهيم، لو برينون غيكون هو محمد، لاج 30 طون. بالنسبة لو دوزيام ولا لا دوزيام بيرسون قلنا نديرو هنايا 2، هنا نديرو حمداوي اي لو برينون نديرو كمال باردون. لاج كنا درنا 32 ans. اوكي اذا سيدنا كما تشوفوا هذه هي لا ديفيرونس اونتر بي اش بي ماي ادمين اي هيدي اس كيو ال. تلاحظوا معايا بان الهيدي اس كيو ال عنده واحد الانترفاس كونفيفيال، انترفاس اللي تسهل علينا بزاف المانيبيولاسيون ديال لي دوني ولا التعامل مع لي باز دو دوني. دونك طبقوا هادشي اللي درنا دابا وحاولوا تاجوتيو بليزيور بيرسون هنايا. دونك ندوزو دابا للدرس الثالث اللي غادي نتكلموا فيه على كيفاش يمكننا نريكوبيريو لي زانفورماسيون دوبوي اون باز دو دوني فيا اون روكيت سيليكت. كان معكم محمد ابراهيم والسلام عليكم.